مساء الخيرات. اليوم رح نجاوب على سؤال بتوارد علينا كتير، وخاصة هلأ بهالوقت اللي صار الاعتماد كبير كتير على التكنولوجيا وعلى الشغل أونلاين، على الموبايلات، اللابتوب، الآيباد. هل بيأثر وقديش بيأثر؟ شو المعلومات اللي موجودة عنا؟ استعمال الموبايلات، الهواتف المحمولة، اللابتوب، الآيباد على دماغ الإنسان، مين الفئات اللي بتتأثر أكثر يعني بهالموضوع؟ هل في شي نصائح نعملها لحتى نتجنب التأثيرات السيئة إن وجدت، وما هي الاحتمالات؟ طبعا هذا موضوع أنا بدي أحكي كطبيبة أمراض عصبية، كطبيبة أخصائية بالأمراض العصبية. هذا الموضوع بيهمني كتير وبيعنيني طبعا بحكم مهنتي، وهو ما له علاقة بموضوع التسويق لهالأجهزة، لأنه هي أصلا تجاوزنا حد التسويق بالنسبة إلها. نحن كلياتنا عنا موبايلات ومعتمدين عليها، وهي وسيلة مهمة جدا بالحياة، ولكن أي شيء ممكن يكون وسيلة مفيدة أو ضارة. نحن بنعرف نستعمله صح أو خطأ. أي شيء بالحياة، التلفزيون كان ممكن يكون وسيلة مفيدة أو ضارة، حتى المجلات والجرائد والقصص، وأي شيء عنا إياه كوسيلة بالحياة تعليمية نقدر نستخدمه نحن بالطريقة اللي بدنا إياها. فأنا حأحكي عن الموضوع من الناحية الطبية. الحقيقة أنه الأمواج تبع الموبايلات واللابتوب والآيباد هي أمواج مايكروويف حقيقة، تماما مثل المايكروويف اللي نحن بنسخن فيه الأكل بنطبخ فيه. طبعا هداك المايكروويف مكثف ومركز وموجه كل الأمواج باتجاه الطعام أو السائل المراد تسخينه، فبيسخنه فعلا، بيرفع درجة حرارته. الموبايلات لسه إلى الآن يعني ما تمام أجريت أبحاث لحتى نقدر نعرف شو ضررها الحقيقي على أدمغتنا بشكل مقابل للقياس. وأكثر معضلة بالنسبة لهي الأبحاث والدراسات أنه لازم يكون في عنا عينة بشرية مثلا عم تستخدم الموبايل، لنقل تجري اتصال كل يوم مرة واحدة مثلا بشكل معياري على مدة طويلة، على سنة، ولازم يكون عنا بالذراع الآخر للبحث عينة مماثلة إلهم بالجنس، بالعمر، بالصفات الأخرى، ولكن ما عم تستخدم الموبايل. طبعا إجراء هذا الأمر بواقعنا الحالي هو أمر تقريبا من ضرب من المستحيلات، لأنه ما في حدا بيعرف قديش عم يستعمل الموبايل. الأبحاث التي أجريت هي لناس استعملوا الموبايل مثل ما قلت لكم مكالمة كل يوم أو مكالمة كل أسبوع، يعني برقم معياري محدد، وهذا منه أمر واقعي أبدا. طبعا إحنا كلياتنا عم نحكي على الموبايل طول الوقت، فإجراء دراسات رقمية واقعية وتعطينا نتائج هو أمر تقريبا يعني كتير مستبعد وصعب، وما بعرف أنا إذا في حدا عم يعمل هلأ هيك دراسة، بل على حد علمي هي هلأ حاليا بواقع الحال هي غير موجودة. شو اللي خلاني أفتح هذا الموضوع؟ هذا اللي خلاني أفتحه هذا الموضوع أنه أنا لما كنت أشتغل بالخطوط السعودية بالسعودية كان عندي كتير حالات لاحظت أنه عندهم ضمور بعصب السمع بجهة واحدة غير مفسر، ما لقينا له سبب أبدا. وكان عند شباب، إلا أنه هذا الشاب بيستخدم الموبايل بجهة واحدة من رأسه، بيحط الموبايل على جهة واحدة، طبعا الموبايل بيقعد بجانب الأذن، يعني معروف هذا الكلام، وبيحطه تحت راسه وقت ينام. ما لقيت له سبب أبدا صراحة هذا الموضوع نهائيا. كثير من الناس بيجوا لعندي بيقولوا لي نحن لما بنستعمل الموبايل لفترة طويلة من الزمن بيجعنا راسنا، هذا أمر معروف. الموبايل فعلا إذا استخدم لفترة طويلة وهو ملاصق للرأس ممكن يكون أحد أسباب وجع الرأس. في أبحاث ظهرت أنه ممكن يعمل أرق، ممكن يعمل أشياء تانية. في قضية مشهورة كتير، أول ما اخترعوا الموبايلات في شخص أصيب بسرطان بكف إيده ورفع دعوة على الشركة، وهذا كانت حالة يعني ما كتير موجودة بالعالم. ظاهر كان يمسك الموبايل فترة طويلة من إيده، ما ثبت أنه هو في علاقة مباشرة تمام، لكن توفى هذا الشخص من سرطان بإيده. ما له مثبت تماما أنه الموبايلات هي مسبب رئيسي للسرطانات في الدماغ، ولكن بيجينا كتير حالات بيكون عندهم إصابة ما واضحة الأسباب بأحد نصفي الكرة المخية، خاصة بالناحية الصدغية اللي هي ملاصقة مثل ما يكون شايفين بالصورة هلأ اللي حتظهر، هي ملاصقة تماما لموقع استخدام الموبايل. الحقيقة لما بلاقي هيك آفة أنا وما بيكون لها سبب واضح، ما بنلاقي التهاب فيروسي أو جلطة في الدماغ أو إنه ورم بنقدر نعرف نوعه مباشرة، أو إنه يعني المريض عنده قصة بتفسر هذا الموضوع، بنسأله هالسؤال. لأنه بسأل دائما أنت على أي جهة بتحكي بالموبايل؟ في ناس بيحكوا على اليسار، في ناس بيحكوا على اليمين.
لما بلاقي انه الجهة مناسبة لجهة الإصابة أنا بنبهه دائما للمريض وبقول له احتمال يكون لأنه أنت بتحط الموبايل على إذنك بهي الجهة وبتحطه تحت راسك بنفس الجهة، في احتمال يكون له علاقة. هذا أمر يعني بفكر فيه الإنسان مش بالبداهة بالطبيعية يعني. لكن في شيء أكثر من هيك بشوي بالحقيقة، انه الحقيقه الموبايل لما بنحكي فيه على المدى الطويل وهو ملاصق لاذننا نحن بنشعر بحرارته. في امواج، هي الامواج هي بتغطي جزء من الدماغ، ففي حراره بتكون قريبه من سطح الدماغ. في امراض معروفه انها تثار بوجود الشخص باماكن حاره. في بعض امراض مثلا مثل التصلب اللويحي نحن بنقول له انت لا، يعني المريض السيده بنقول لها لا تعملي سشوار حار، لا تدخلي على الساونا الحاره. هي نصائح اعتياديه نحن بنقولها لهي المريضه، لا تعدي بالمناطق الحاره، اذا طلعتي على قرنه حاره حطي شيء بارد على راسك. وهذه النصائح معروفه ومعتمده بكل العالم بمجال طب الامراض العصبيه، ما شيء جديد. فلذلك انا المرضى اللي عندهم مثلا تصلب اللويحي دائما وابدا بقول لهم لا تحطوا الموبايلات ملاصقه للاذن ابدا، استخدموها عن طريق شريط وايرلس. هلا خلينا نحكي بالتعليمات اللي رح ادخل هلا بالتعليمات الموجوده بداخل الموبايلات. بداخل موبايلاتنا في تعليمات كاتبتها الشركة كأنه عقد بين المشتري المستخدم والشركة المسوقة، وهي التعليمات لازم الكل يعرفوها، وهي بتصب مباشرة بالتأثيرات على جسم الإنسان. إذا فتحنا السيتينج تبع الموبايل بندخل من جنرال في قسم تحت اسمه legal and regulatory، يعني على الأشياء القانونية. من قلبها في legal notice license warranty الexposure التعرض، radio frequency يعني قواعد التعرض للأمواج الشعاعية تبع التليفون. هون عم يحكوا هلأ بقلكم شو عم يقولوا، في رابط بقلبها كمان عم يعلقوا إنه لازم الإنسان ما يقرب التليفون عليه. وبنفس الوقت هون حاطين كمان لسه داخلها تعليمات في عدة بنود، هدول sales and support. تخيلوا هي ما حدا بيدخل عليه أبدا. support community term of use حاطين فيها أحد البنود عم يحكوا فيها هي إنه لحتى يسمح لشخص يدخل يصير عنده عقد مع أبل إنه يستخدم التليفون تبعها لازم يكون عمره أكبر من 13 سنة، واللي عمره أقل من 13 سنة بده ياخد موافقة أهله. طبعا مثل ما شفتوا بالدخول على الموبايل الكلام طويل وما بعتقد في ناس كتير بيقرأوه، بس أنا حأحكيكم مقطعين كتير مهمين. المقطع الأولاني هو متعلق بالأطفال، وهذا أمر هام جدا، مكتوب بشكل واضح ضمن القانون تبع التعاقد مع مجتمع الأبل فون. أنا عندي بالآيفون اللي أنا حملته إنه لا يحق لأي طفل تحت 13 سنة، يا جماعة يا آباء يا أمهات، مكتوب بالعقد تبع الموبايل لا يحق لأي طفل تحت 13 سنة أن يمتلك موبايل ويعمل عقد لحاله بدون معرفة والديه. لازم يكونوا الأبوين عرفانين إنه هن بشراء هذا الموبايل وإعطائه لابنهم وافقوا يتحملوا تبعات ذلك. وكما إنه إذا كان الطفل يعاني من نقص بالملكات العقلية أو نقص في الذكاء وعمره العقلي لا يتناسب مع عمره الحقيقي، يعني إذا عمره 13 سنة 14 15 16 يعني أكثر من 13 سنة عفوا، وعقله لا يتناسب مع هذا العمر، عقله أصغر من عمر 15 و16 و17، فكمان بيحتاج إلى موافقة الأبوين. هذا الكلام مكتوب ضمن العقد تبع الموبايل. ليش مكتوب هذا الكلام؟ لأسباب علمية رح أقول لكم إياها. لأنه الدماغ هو محمي بطبعا صندوق عظمي هو الجمجمة، معروف. جمجمة الأطفال هي أرق بكتير من جمجمة الكبار، فحماية الدماغ من هذه الأمواج الميكروويف ودخولها إلى أنسجة الدماغ عند الأطفال هي أعلى. النقطة الثانية أنه رأس الأطفال هو أصغر من رأس الكبار بمحيطه، فرأس الطفل بمحيطه بيبقى
تقريبا في حوالي 30% او 20% فرق مع كل ما بيكبر، لحتى يوصل للعمر اللي هو حوالي 15 ما عاد يكبر كتير راسه، لحل ال20 ما عاد يكبر راسه بعمر معين. المهم انه الامواج هي بتبقى بشكل دوائر صغيره وتكبر باستمرار، تتسع باستمرار. اذا الطفل حط الموبايل الملاصق لراسه، فممكن هي الامواج تغطي نصفي الكره المخيه بنفس اللحظه مع بعض. أما عند الكبار فهي تصل إلى نصف الوجه، إلى هذا المكان. فالأمواج الدائرية تبدأ من هنا وتغطي تقريبا مساحة القطر، يصل إلى نصف الدماغ فقط ولا يصل إلى كامل الدماغ. هي نقطة كتير مهمة. فهدون السببين، كما أنه دماغ الطفل ما يزال بمرحلة التطور، عم ياخد معلومات، عم يكتسب. طبعا أنا بعتقد أنه طول العمر الإنسان دماغه عم يتطور من ناحية الذاكرة، بس مهما كان الطفل لسه ما بيكون عنده نضوج كامل بأجهزته. فبيحذروا من استخدام الأطفال للموبايلات تحت عمر 13 سنة. هلأ في دراسة أونلاين، نحن ما لنا عم نحكي على أنه حاطط اللابتوب على الطاولة وعم يتعلم عم يدرس، لا، بالإمكان يحضر المحاضرة، يحكي على السبيكر، على يعني حوار من على بعد من على السبيكر فون. ممكن يحط جهة الهيدفون اللي هي السماعات السلكية، ويوصلها على جهاز بعيد عنه، ممكن يكون بعيد عنه تقريبا 40 أو 60 سنتيمتر، حتى ما في مشكلة أبدا، لحتى يكون بمسافة أمان. وبنفس الوقت بنقدر نحن ننزل المعلومات اللي هو بده يتعلمها لما بتخلص الدروس والمحاضرات، ونعطيها اوفلاين، يعني خارج التواصل بالانترنت، نحط له اياها على الكمبيوتر بحيث يتفرج عليه كأنه كتاب مفتوح. فمو بالضرورة يكون طول الوقت هو فاتح الاونلاين الطفل. هي النقطة مهمة. لما بينتهي من دراسته بيعمل واجباته، من لازم نطفي الموبايل كمان ونحط له اياه على كأنه على البلين مود، على كأنه بالطيارة، ويقدر يلعب ألعاب هي نازلة على الكمبيوتر، أو يعمل يدرس أشياء تانية نازلة على الكمبيوتر، وهكذا. النقطة المهمة كتير إنه ما نستخدم أبدا أبدا اللابتوب أو الكمبيوتر أو الموبايل إنه هو ألارم، إنه هو منبه. ليش ما بنستخدم المنبه؟ ليش نحن عزفنا عن استخدام المنبه؟ ليه بنحط الموبايلات تحت رأس الأطفال مشان كل يوم يصحيهم من النوم؟ ليه ما بنحط منبه لطيف بنعايره على نفس الوقت؟ بنقدر نعايره على وقت مرتين ثلاثة بالنهار، ممكن يستخدمه أثناء الدراسة اللي يعاير قد ايه بيحب يضل عم يدرس وانت بده يرتاح. ليه عزفنا عن استخدام المنبه؟ المنبه هي أداة للتنبيه بالنسبة للوقت. أما الهاتف المحمول فهو ليس بمنبه، هو وجد بين أيدينا لوظائف أخرى. فهي الشق المتعلق بالأطفال، وهو موجود ضمن العقد تبع التليفون. النقطة الثانية اللي هي بتتعلق بالراديو فريكونسي بأمان الأمواج، مكتوب أيضا بداخل العقد تبع الهاتف إنه نقطتين رح لكم اياهم. لا يستحب استخدام الهاتف بشكل ملاصق للرأس باستمرار بالنسبة للكبار. يستحب بالنسبة للكبار انه يستخدموا اما السبيكر، كمان نفس النصيحة، عن بعد، الحوار عن بعد، او انه سماعة السلكية بحيث يحطوا بعيد عنه. ما حدا يحط اللابتوب على حضنه، يحطوه على الطاولة دائما. وإذا كان صدف إنه نحن عم نستعمل هذا الموبايل ودخلنا بغرفة مغلقة، أو دخلنا بنفق مثلا بالمترو، أو نفق تحت الأرض، أو بباص مغطى، أو أماكن بعيدة عن الإشارة، فنحاول ما نبحث عن الإشارة أكثر، لأنه بصير تعرضنا لهالأمواج أعلى بكتير. بالعكس تمام، نطفيه ونوقف، ننتظر لنطلع من هذا النفق ونرجع مرة تانية نبحث عن الإشارة. الموبايل لما بيبحث عن الإشارة بالأماكن اللي إشارتها ضعيفة، بيصير تعرض الشخص للأمواج أعلى أو لضررها أعلى. كذلك في ناس ببيوتها بتلاقي في غرفة أو زاوية الإشارة ضعيفة فيها، وفي زاوية تانية الإشارة قوية. من الأولى تقوية إشارة البيت كله بشكل متوازن، وعدم استعمال الغرف اللي فيها الإشارة ضعيفة، لأنه برجع بقولكم إنه الموبايل بيسحب أمواج أعلى من الفضاء، وبالتالي الشخص بيتعرض للأمواج بشكل أكثر. نصيحة أخيرة، أنا بتمنى من اللي بيجيهم صداع وقت بيستعملوا الموبايل إنه ينتبهوا على حرارته، ينتبهوا ما يكون قريب على راسهم، الموضوع ما هو بسيط. وما حدا يحط الموبايل معه بغرفة النوم، وخاصة اللي بيحبوا يتفرجوا على الأخبار قبل ما يناموا بيكون طافين الغرفة تماما معتمة حواليهم، وفي الإضاءة الصادرة من التليفون وجاي داخل مباشرة إلى الشبكية
دخول هذه الأمواج إلى الشبكية تعطي معلومات إلى الدماغ على أنه نحن هلأ بالنهار، وبالتالي بتغير بالتركيبة الهرمونية لهرمون النوم، وبالتالي هي أحد أسباب الأرق. أحد أسباب الأرق. يعني ممكن الإنسان يتأخر بالدخول بالنوم، وممكن إذا نام يصحى بشكل مبكر قبل وقته اللي هو متعود مثلا ينام سحبة واحدة 6 ساعات أو 7 ساعات. الاضطراب بهالأمر بيخلي النوم متقطع، بيصحى من نومه بكير أو ما بيقدر يدخل بالنوم بسرعة. فيفضل دائما إبعاد الموبايلات قبل النوم بساعة أو ساعتين، الاستعاضة عنها إذا بدنا نتفرج على شيء كتير مهم وصله بالتلفزيون. إذا انتهى الأمر الاستعاضة إنه نفتح كتاب، نسمع موسيقى، نعمل أي أمر آخر وقت بدنا نحضر حالنا للنوم. ما بنصح أبدا إنه استعمال التليفون ما قبل اللحظات الأخيرة للنوم أو بفترة التحضير للنوم. وطبعا كل إنسان هو حكيم نفسه، بيعرف حاله بيجع راسه من الموبايل أو لا، بيزغلل عيونه من الموبايل أو لا، بيتعبه أو ما بيتعبه. كل إنسان حريص على أطفاله طبعا، وبيقدر هو يتحمل مسؤوليتهم. نحن ما عنا 100% معلومات قديش ضرر الموبايلات والأمواج اللي مايكروويف على الدماغ، لكن في ضرر. في نقطة أخيرة كمان بحب أقولها، أنه إذا الست حامل، السيدة الحامل بيكون رأس الجنين ملاصق تماما لجدار البطن، ورأس الجنين بيكون كتير العظم تبعه رقيق. لا تحطي الموبايل على حضنك، هي النصيحة ذهبية ومهمة، إنه الست ما تحط الموبايل على حضنها هي وعم تستعمله، لأنه بيكون تماما ملاصق لرأس الجنين. كونه الجنين بيكون رأسه ملاصق لجدار البطن من الأسفل وليس من الأعلى، يعني عادة الرجلين لفوق والرأس لتحت، فبيكون كتير ملاصق رأس الجنين لللابتوب بحضنها. دائما حطوا اللابتوبات على طاولة بعيدة ولا حدا يحطه على حضنه. في كلام كتير انحكى بأمور متعلقة بتعرض الموبايلات القريبة من الأعضاء التناسلية عند الذكور، هذا منه اختصاصي. بالإمكان كل واحد يراجع هاي المعلومات ويشوف مصادر مختلفة، بس أنا الشيء اللي عم بحكيه مؤكد لأنه موجود ضمن العقد تبع الهواتف أو اللابتوبات اللي نحن عم نشتريها. وأنا بتمنى صحة وسلامة للجميع، وبتمنى الاستخدام الصحيح لكل الأدوات اللي موجودة بين إيدينا، ليس فقط هذه الأجهزة الذكية اللي هي صارت حقيقة جزء من حياتنا ومو سهل، ما يمكن أصلا الاستغناء عنها. وأهلا وسهلا فيكم.